السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. حياكم الله وبياكم. حياك الله يا سيف. حضرتك مسلم ولا شيعي؟ مسلم شيعي. حياك الله أستاذ مصطفى. حياك الله يا طيب. احنا سؤالنا: هل الإمام علي عندما ولد في الكعبة هذا شرف له؟ طبعا فضيلة للإمام علي؟ يوجد سؤال مهم جدا وهو في التوحيد. يعني يوجد عندكم يا أستاذ بأنه اليد حقيقية، وعندنا حادثة خارجية في حادثة البيعة بأنه يد الله فوق أيديهم، فنريد مشاهدة الصحابة ليد الله التي هي فوق يد النبي وفوق أيدي الصحابة. خلاص انتهيت يا سيف؟ تفضل. ما عندك إجابة على سؤالي؟ ما عندي إجابة عن سؤالك، لكن هذا في صلب التوحيد يا أستاذ، وأنتم تقولون نحن أهل التوحيد. حضرتك عندك إجابة على سؤالي؟ أستاذ أنت تقول أنتم تقولون نحن أهل التوحيد. يا سيف سمعتك يا سيف، ما قطعتك، قلت لك انتهيت قلت لي نعم اتفضل. صح؟ ما تقاطعني أرجوك. بالنسبة لي علي راح أجاوبك وتجاوبني. راح أجاوبك وتجاوبني. يا أستاذي خليني أكمل وبعد كده اتفضل خد المايك. حياك الله. راح أختم أنا. تفضل. طيب سكر مايك. احنا طارحين سؤال للبث، حضرتك عندك اي اشكال اتفضل افتح بس واطرح اشكالك وخلي اهل السنه يخشوا يجاوبوك. عندك استعداد تحاورني في ولاده علي في الكعبه؟ اذا انت عاجز في النقاش في التوحيد يا استاذ ولا تملك الجواب، اذا لماذا تكفرون المسلمين وتتهمونهم بالتجسيم وانتم اهل التجسيم؟ انزل يا ابن الزاير، انزل العاجز مهديك، انزل يلا، انزل يلا. احنا